بكم البنات، كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. شحال هذا ما درت لكم فيديوهات، والصراحة توحشتكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله غنرجع ندير لكم فيديوهات حيت كاينين شي حوايج خاصني نقولهم لكم بالنسبة les bagues وبالنسبة بزاف ديال الحوايج شفتهم وجربتهم وبغيت نشاركهم معكم. وهذا الفيديو هذا جيت باش نشارك معكم كما شفتوا مشترياتي من Yves Rocher، اللي كاين واحد l'offre اللي كاين في الاخر ديال شهر 7 او في شهر 7 كامل، ما عرفتش واش غيكون حتى في شهر 8 ولا لا، ولكن غنشاركو معكم. بغيت نشارك معكم اول commande غناخذها من Yves Rocher حيت ما عمرني دوزت عندهم شي commande، وهاد المرة غادي نشارك معكم اشنو خديت. ال box هو هذا، يلاه جاني هاد الصباح مازال ما حليتوش. وبالنسبة la livraison البنات كتكون 300 درهم، الا خديتو 300 درهم la livraison كتكون gratuite. وغنشارك معكم حتى شنو خديت و les offres اللي كاينين. حلها ورجع لكم. ها هي البنات، غادي نكتشف معكم حاجة بحاجة، ما عرفتش شنو فيها. voilà، اول حاجة غنلقى هاد ال sac هذا ديال Yves Rocher، واش فيه شي حاجة؟ لا، خاوي. وهاد ال sac هذا اللي صراحة بيه باش دوزت la commande عجبني بزاف ال sac، وبزاف ديال البنات كيدويو عليه، قالك بانه كيتعطى offre الى دوزتو اكثر من 270 درهم، اللي هو هذا. نشوفوه مع بعضياتنا. الصراحة ال sac هانتوما كبير وزوين بزاف، حتى الثوب ديالو زوين، وكما شفتوا راه كبير. ال sac ديال البحر، يا سلام جا في وقته. وهنايا ها هي la commande، ما دوزتش بزاف ديال الحوايج الصراحة، ولكن ما يمكن نحس بشي حاجة ناقصه. غادي نحط لكم هنايا اشنو دوز وشنو عطاوني بانه غيكون offre cadeau. خديت اول حاجة، خديت هذا الكريم هذا ديال اليدين، صراحة ما عرفتوش كيفاش داير، ولكن غادا نجربو نحلو معكم نيت نشوفو. بالنسبة لهذا كان 69 درهم، وكيعطوك واحد فابور، يعني الا خديتي واحد كيعطوك الاخر فابور. وكاين واحد ال offre ديال الا خديتي جوج ديال les articles كيعطوك الثالث فابور. شنو درت بالنسبة الريحة ديالو، صراحة ما عجبتنيش، خاصو غير يكون كيرطب. المهم هذا هو الكريم اللي خديت، ولكن بالنسبة للترطيب الصراحة الريحة عادية، ماشي شي حاجة اللي خايبة، ولكن الترطيب كيبان ليا بانه كيرطب زوين. وكما قلت لكم بالنسبة لاول commande كما بغات تجي، ولكن هي اللي غادي تفتح لنا الشهية les commandes الاخرين. الا كانت زوينة غادي نشوف، غنولي ناخذ صراحة من Yves Rocher، حيت بغيت نولي نجرب منه، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا les articles ديالهم زوينين. وخديت Evidence اللي شميتها عند صاحبتي وعجبتني، داكشي علاش دوزت la commande. وزعموني حتى les offres اللي كاينين. بالنسبة لهاد Evidence هادي eau de parfum intense، وبالنسبة لهادي راه ماشي بحال الاخرى اللي مولفين كنعرفوا، اللي مولفين كنشمو. اسمحوا لي نحلها. هيا البنات، intense اللي كنعرف عليها انها كتبقى اكثر من eau de parfum عادية. هذه كما قلت لكم انا شفتها عند صاحبتي وعجباتني، وقلت علاش لا ما ناخدهاش، ريحتها زوينة بزاف، مازال ما شميتهاش ولكن ريحتها في الاول كتكون مجهده، ومن بعد فاش هي اصلا هاد الريحة شوية مجهده. زوينة، كنشم هنا ونشم هنا لا تكون الريحة مختلفة، ولكن نفس الريحه، وكما قلت لكم شميتها عند صاحبتي، بصراحة عجبتني. بالنسبة كما قلت لكم تحس بشي حاجة ناقصه في la commande، حيت عطاوني جوج ديال les articles offert. هذا شنو هذا؟ anti-âge correcting، correcteur ديال anti-âge، غادا نجربو، فيه 15 ml، هذا تعطى ليا gratuit. و les articles و داكشي الاخر اللي تعطاني حتى هو offert كاين هنايا، حيت كيتعطاو غير des échantillons. انا كيحسبني غيكونوا بحال هكا، ولكن هما كيكونوا des échantillons بحال هكا. نتوما شوفوا هاد ال paquet، هادي زوينة صراحه. ونشوفوا اشنو عطاونا gratuit. اول حاجة المهم les bons اللي كيكونوا فاش كدوزي la commande اولا فاش كتقادي la carte. اول حاجة عطاوني هادو، هذا شامبوان، وهذا حتى هو ديال الشعر. وهادو يعني بحال كيعطيوكم des échantillons باش تجربوا les articles اللي كيكون عندهم بحال جداد، باش تجربوهم الا عجبكم باش تاخذوهم. وكاين هذا اللي ما عرفتش شنو هو الصراحة. هذا البنات واحد nettoyant باش تغسلوا وجهكم، واحد crème correctrice، وواحد gel crème، يعني هادو ديال ال visage والاخرين ديال الشعر. صافي هادشي اللي كاين في la commande، من غير la facture اللي كتكون حتى هي اللي دوزتو la commande، كيكون فيها كاع داكشي اللي دوزتو في la commande. هذه هي la commande ديالي، كنتمنى تعجبكم وكنتمنى تعطوني اقتراحات بالنسبة للبنات اللي كياخذوا من Yves Rocher. صراحة بغيت ناخذ les gels douche ديالهم و les crèmes، ولكن غادي ناخذهم ان شاء الله، مازال ما كتبش ليا الفرصة انني ناخذهم. وصراحة دابا فاش ما كنتش كنلقى شكون يجيبهم ليا، وان شاء الله غنبدا ندوز les commandes ونجرب les articles ديالهم، وعلاش لا نجربوهم مع بعضياتنا ونشوفوهم كيفاش دايرين، ونعطيكم انا نعطيكم شنو عجبني وشنو ما عجبنيش، وحتى نتوما تفيدوني الا كتعرفوا شي حاجة زوينة ولا كتعرفوا des articles زوينين في Yves Rocher تقترحوهم عليا، علاش لا. وهذا هو الفيديو، كنتمنى يعجبكم، كنتمنى الناس اللي ما مشتركينش يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس باش تشجعوني اكثر ونحاول نرجع، حيت الصراحة التفاعل اللي كيكون ناقص هو اللي كيهبط الرغبة في انك كل مرة تلوحي فيديو. واخا صراحة كنتوحش نلوح فيديوهات، وفي نفس الوقت الصراحة ما كيكونش عندي بزاف ديال الوقت، داكشي علاش. المهم شجعوني وان شاء الله غادي نبقى كل مرة نلوح لكم فيديو اللي كنشوف بانه نقدر نفيدكم به، اولا نشارك معكم شي حاجة اللي كتعجبكم وكنستافدوا مع بعضياتنا منها. هذا هو الفيديو، كنتمنى يعجبكم ونتلاقاو فيديو اخر باذن الله.